بسم الله الرحمن الرحيم. أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي